وعلاه oui باتيني نروح لل jardin public. ماشي حسيتك راك تعيط عليك اللي كانت ورايا. انا حسها هذيك باغي تخاونك. لا اصلا عطيتها 10000. شحال عطيتيها؟ 10000. عطيتيها 10000. مسكينه. 10000 تجيبيها لي قرعه، ما قرعه ليمونات ولا قرعه من جبت الماء. جبتي الماء، جبتيها لي شحيه، جبتيها لي شحيه هاكا نبلعها. رحتي عطيتي للشيله 10000، غير تمشيت حداك عطيتيها 10000، غير تمشيت حداك عطيتيها 10000، غير زعما تمشيت حداك عطيتيها 10000. لا شفتها زعما واحد الشيء طاها، انا ما كنتش على بالي بلي تطلب، هي كي شفتها عرفتها بلي تطلب. صح محتاجه، راكي ديري الصداقة الجميلة. اليوم الجمعة. واه نستاهل، ما تستاهل الف صداقه نيشان. الناس كانوا لا يسقسوا عليك. هكا يقعوا السارجان. راه plein. Plein صح. حمانه ولاد الحمان. ديري mute ديري. تلاقيت بواحد الشير. واه. قعدت نمشي قال لي انا موكا، انا كنت جاركم كي كنتي غريانه. موكا عبد. واه. عبد. واه. وموكا على هدر معاك. لا لا. موكا ما يعقلكش انت يا موكا كبير. لا شغل اللي يبان في داخل الثلاثينات. وعلاه يهدر معاك؟ انت شيره وهو الشير. قعدت فايته قال لي عقلتيني انا موكا. وعلاه قول انا عقل عليك، قول انت فين الشيره تعقل على الشيره والشيره يعقل على الشيره، نطلع على دروك لدارهم. يسكن سيدي بوسكري. نيشان il est pas le droit يهدر معاك. جارتنا. ما كنتيش جارتهم. لا لا، الشير يهدر مع الشير والشيره تهدر مع الشير، هذا هو دين الاسلام تاعنا. يقولوا لك الجيلالي، شكون الجيلالي؟ الجيلالي انا هو الجيلالي يا حوج. لا اسمي الزاوج اسمه الجيلالي. صاي خليهم جيلالي جيلالي. ولا سفيان اسم النكوه. زيدي ترجمي لهم كاع، حطيهم كاع حياتي الجميلة، اعطيهم حياتي واعطيهم كاع حياتي واعطيهم حياتي واعطيهم حياتي. قالوا لك راهني في الشارع. حوجي هذا شنو هذا الفيتر الثاني اللي جاني؟ يقولوا لك قهوة. القهوة صاي ما غاديش نولي نشربها جميلة. جيبي لي كاس نشرب الماء هكا قدامه في الكاس هكا. روحي. الحاجة اللي هي تجي زينة بزاف بزاف الشرب والماء. الماء ما تدعزي بروحك بالماء. Journée كلهم complète وانتي تشربي في الماء. الماء يحل العروق ويشمخ المومو تاع العينين، خاطش انا شفت عينيا كاع راهم ناشفين. جميلة شربي الماء، شربي الماء. الطبيب سمحته في ديك la chaîne قاعد يقول لهم شربوا الماء باه العينين تاعكم يتشمخوا. العروق تاع عينيكم يشربوا الماء. راني شريت القطرة تاع العينين نوريها لكم. اري ها هي القطرة، parce que عينيا راهم يضروني، خاصني الطبيب. درت دوك les lentilles reposantes ما عجبونيش، تبانوا لي كي vampire. عاد كي تقولي غير انا فوطيت، لا غالب فوطيت على بلادك. ونخيتك شربوا الماء. واحدة نبغيك تجيني كي بنت خويا. ما شاء الله، قولها احنا كاع عائلة وحده، احنا كاع بونا ادم ومنا حواء. انا وانت نروح معاك. صايد جميلة وجدي روحك باه تروحي معانا، وجدي روحك. جميلة اذا تبغي ما لبسي شكاير. انا نلبس شكاير. نيمار. نيمار خويا ربي يغنيك ان شاء الله، شكرا لكم شكرا. ها قالت لك درت الفقيرات السيمانة اللي فاتت. وعلى ما عرضتيناش قولها. فقيرة ديالهم ربيع تاع الحملك، ديرهم في غريزان يومين. يومين وانتم يومين وحنا نتجدبوا. ويا حوجي انا. صح وين انت؟ يومين. واه وين انت راك رايح؟ علاه جميل، علاه كي تقولي لي وين راك رايح؟ سي ربيع راه دايرهم، ربيع راه داير. سي. ايه صح. قالت لك vraiment خاف. C'est normal vraiment خافوش. واحد قال لك سفيان بغيت MBC 2 راهي تحوس عليه. MBC 2 بصح تاع لبنان. عطيهم ال numéro تاعنا جميلة، ماركي لهم ال numéro صحاب MBC 2. هذا راه يزعق. روحي غاديمه. MBC تدير غير افلام. البارح بغاوني نتورني فيلم. قالت لك شاهي معنا تاع الفقيرات. الفقيرات البكايات الجدابات كتبيها. ديري اليوتيوب. اللي يحكوا. صح مالي ما لها اوبرا من قلتها اليوتيوب، قال لهم يا شقال يوتيوب. زعما علاه كلمة يوتيوب طايحة. بالك من ما قلتش اليوتيوب. non، انا قلت يوتيوب ولا يوتيوب، وعلاه متاثر اوبرا بهدرتي؟ علاه دير لهم شو صافي شقال يوتيوب. كارثة. ما الخيان تاع البارح يا الخيان سيء، الله يجعل ربي يخلي لنا الحكومة تاعنا، الحكومة تاع معسكر ربي يخليها لنا واقفة ليل ونهار. وسيم. احلى dédicace للحكومة تاع معسكر، واقفة ليل ونهار، ربي يخلينا الحكومة تاع معسكر واقفة ليل ونهار. شنو قلتي لي واسين؟ واسين مرحبا بك خويا. جميل، علاه انتم تقعدوا تسخسي فيا تيبسي على ديك الهضرة، تقعدي غير تسخسي وتسخسي. مرضو؟ لا الى مرض اختي نداويك، نديك معايا عند ولاد خيره. جميلة تروحي معايا عند ولاد خيره. شكون ولاد خيره؟ ياه هذو ولاد خيره ما تامنيش عقلك جميلة تولي تقري. شكون خيره؟ هذو ولاد خيره اختي هما اصحاب البندير. دك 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 دك. لا لا هذه خيره وعندها ولادها ولا عندها ولادها كاع خارجين علماء وخارجين قاريين يضربوا لك. ماشي غادي يضربوا بندير. واه هذه خيره هي كما نقولوا المقدمة. تضرب لك البندير ضربه ولا زوج فوق راسك تولي عالمه وتولي قارية. ولا زاد دارت لك وعليك وعليك يا جميلة وعليك. ما كاش منها. ما كاش منها. علاش شكون اللي ضربت له ولا عالم؟ شحال من واحد؟ عطيني واحد. كانوا يسكنوا معنا ناس في سيدي بوسكرين. نعقل باللي داوهم عند ولاد خيره، اللي راه عالم، اللي راه pilote لا يسوق الطيارة، لا يسوق الكوبتر. واحد طلع على القمر. شوفي اللي تشوفيه. يا هذا ضربت لهم بندير. نديك خايا، واش دير روحك جميل؟ لا لا نقعدوا يومين وحنا راقدين على الحصاير دوك تاع الشوك. لا نعاية. الا قلتي كي عاية، الا قلتي الفراش راه فيه الشوك وما عجبنيش، ذوك المسمين ثم كاين ينوضوا يكاسروك بالمطرق، تقعدي كيما نقولوا غير صابره. نعذب روحي. ها بعد تخرجي قارية. ضحكتني. جميلة روحي. اي صح نروح معاك. جميلة نروح نوريهم شومبرتك. نروح معاك بصح ديري عرفتي شكون اللي سخساني البارح على شومبرتك؟ واه سخساني يامس على شومبرتك وحدين. خالتي مالها ربيع ما تقفليش. هات نكتب اسمها. لا مانيك ما عادش راني كاتبه في الميسنجر. عيطي تشوف في الميسنجر ربيع. قالت لك نعتلي، قال لك نعتلي وين نروح انا، نروح حتى انا عندهم. يا بغات تروح تقرا، هادو كاع بغاو يروحوا يقروا؟ لا هذا امين. امين بغيت زعما يضربوا لك بنداير ولا زوج فوق راسك. فتحي. بصح البنداير يضربوه غير اليتامى، ما يضربوش الواحد كيما نقولوا عنده عائلته وعنده. خمم. الا راك يتيم تروح معانا، ما راكش يتيم اقعد. قالت لك جميلة دير لنا live نشوفوا ام ها اللي قلتي تضرب بندير ولاد خيره. ام ولاد خيره. ام ولاد خيره ودوا خيره وزوروها للوالي، ودوا خيره وزوروها للظالي، ودوا خيره وزوروها للساجره. من يجي وقت السجره وقت الغريس ثاني يديروا ولاد خيره على بالك جميلة. تكتف تك تكتف تك تكتف تك. اوه هذه خيره اختي عندها تاريخ. ها؟ عندها هيبة وعندها تاريخ وعندها. انا دايرين رانا كارين، انا كارين قال لك ربيع انا كارين حوش في غليزان. غليزان قلبناها خاطر غليزان كاع يعرفوا بلي صافي راه عنده ولاد خيره. غليزان غير هنا. واه غليزان ما واه غير هنا. في الخرجه تاع الشق البرج ونروح غليزان، نروحوا للشلف ونروحوا للجزائر. واه قالت لك ديري لنا ال live ثاني. عند ولاد خيره حتى واحد ما يبغوش. نروح معاك. شكون اللي بغات تروح معايا؟ هنايا بزاف كاع بغيتو تروحوا معايا عند ولاد خيره، هيا من نهارها خيره تشيع وتولي في العالمية. قالت لك هميه خيره. هميه واه بصوالحها خيره، قدو خيره وزوروها للوالي. ذي معنى كبيرة. خيره كتجيب النو يطلبوا بها النو، يطلبوا بها الارض تحيا. في وقت الهبال. انا نتخيل فيها كشغل في راسي. لا والله. والله.